السلام عليكم. فيديو جديد. مش شحال ما حطيت des vidéos لاسباب كثيره، غنحاول نذكرها في هذا الفيديو هذا. وانا كنجمع معكم المحل، مرون المحل والحمد لله. كما كنقول انا ديما، puisque ان كاينه الروينه donc انا راه كاينه الخدمه. Surtout انا فاش كتكثر عليا الخدمه، surtout في العشيه، كنبقى صافي غير نخلي السلعة مرونة مرونة حتى نجي لغد ليه. زعما بحال دابا اليوم وكتكون طاقة جديدة وكيكون الانسان يلاه مازال عاد فايق ومازال fraîche، كيقد يخدم. Donc انا غادي اول حاجة غادي نخرج السلعة اللي كتخرج اللي باينة ونرجع لكم، منها نجمعوا، منها نهضر لكم على بعض الاسباب اللي كتخليني انني ما نكونش ديما انني كنحط des vidéos. غنبدا اول حاجة بهادي الفيترينا هنا من الفوق. هاد الباطا les accessoires اللي مدوبلين غادي نردها بلاصتها. هاد الحلقات خصني نصورهم لواحد la cliente، نردهم بلاصتهم، وخصني نقيد شي حاجة خرجت البارح ما لقيتهاش. نبدا لكم على سبب الغياب. اول حاجة واهم حاجه، انا خدامه بوحدي، يعني مني المحل، مني نجيب السلعه، مني كلشي، يعني كلشي كاع داك les tâches اللي كيداروا في المحلات انا كنديرها، ن livrer les commandes، كلشي انا كنديرو. هذا ما كيعنيش بانني انا كي كيقول واحد هذا رزقي وانا كنسعى عليه، ولكن علاش la tâche نتاع السوشيال ميديا كنقصر فيها؟ لان بصراحة ما عطاتنيش. ال compte ديالي تيك توك هادي عام ما زادش 20 واحد. هاد ال compte هذا اليوتيوب هادي عام ما زادش يمكن حتى 50 ولا 60 واحد. Les vues ناقصين بزاف، يعني ماشي شي حاجة اللي كتحمسني انني انا كيعجبني نصور وانا كيعجبني ن partager وانا كيعجبني هادشي، ولكن ما كنلقاش واحد المقابل. ما كنتسناش دابا حاليا المقابل المادي اكثر ما كنتسنى واحد المقابل المعنوي اللي للاسف الشديد ما كنلقاهش، لان بعض les vidéos كيكون فيه طويل وفيه واحد التماره كبيره، كتلقى فيه ثلاثة د les vues، وحده فيهم ديالي. ما كنقولش ان ما ضربوليش des vidéos، كيتشاف، ولكن بعض الخطرات هذا سبب الاسباب ولا السبب الرئيسي اللي كيخليني الوقيته اللي كانت تدرك اول حاجة كنتخلى عليها هي الحاجة اللي ما كتعطينيش واحد ال rendement، يعني ما عنديش ليها واحد المقابل. من بعد ما ستفتها مسحت لها الغبرة ديالها، بقات غير هادي رديت فيها داك جوج حلقات اللي كنت غنصور ال cliente، صورتهم لها. هادي راه كانت فيها ناقصه واحد الحلقة خرجت، عمرتها بلاصتها باش كتبقى هادي ديما حمراء. وبغيت نقول لكم بالنسبة للسبب الثاني اللي كيخليني انني ما نبقاش نحط باستمرار، هو انني ما عرفتش واش من جوده التصوير ديالي، التليفون يمكن ناقص في الجوده، ربما انني ما كنعرفش نحط ندير مونتاج زوين وما عنديش الوقت باش نتعلم من هذا الشيء، فكنكون 90% ما راضياش على الجودة نتاع الفيديو. ال contenu راضية عليه ولكن الجودة ما راضياش عليها. هذا من الاسباب اللي كيخليني كنقول خصني نبدل، خصني نبدل، خصني نبدل، وما بدلتش. فيترينا من بعد ما ستفتها، ما صورتهاش قبل ما نستفها، ولكن راه كانت فعلا كلشي مقلوب. ها انتم تشوفوا مثلا، انا نعطيكم مثال، ها الروايح دخلوا، كتدخل السلعة جديدة وما كنصورهاش. ها الروايح دخلوا وراه بدا كيتباع منهم وانا مازال ما صورتهمش، اولا بالاحرى صورت فيديو تحط في ال statut de واتساب ولكن ما تحطش في les social media الاخرين. هذا هو الاشكال. دابا غنشوف الحويجات اللي كاينين تما، بيجامات داكشي اللي كاين تما يتستف. ومن بعد ما ساليت الشيء الاخر بقى لي غير هذا. هانتوما هذا كتشوفوا راه طاح لي من هنا، ما طاحليش بالثقل الحوايج كثر ما طاح لي انه كيبركوا لي عليه الكليانات. وكذلك فاش درتو انا اكتشفت واحد الحاجه، ان كان دابا هذه مقاده، كان خصني نكون درتها هنا ماشي هنا باش تجي شوية عالية على الارض. دابا انا غنتفاد على ما نصلحو هادو، غادي نديرهم في المعلق هنا، وهادو نتاع الحوايج الدراري الصغار غنحيد هادو اللي شوية رقاقين ونجيب الشتا ويكون خير ان شاء الله. صافي انا ستفت هادو، ستفتهم في هاد الجهة، وهاد البلاصة اللي طايحة هي اللي خليتها خاوية خلاص. هداكشي les deux pièces كانوا تما، وداكشي اللي كان هنا خليه شي علقتو تما شي جمعتو هنا. غادي نسالي la vidéo. المهم تقريبا المحل رصيتو ما بقاش فيه الروينه الحمد لله. المهم نقول لكم السلام عليكم، نتلاقاو فيديو جاي.